حنا الغلطة تاعنا واش راهي صايرت لنا؟ علاش ما نضحكوش؟ علاش رانا الضحكة راحت من وجوهنا؟ علاه؟ رانا متخيلين باللي هذه الدار هي دار الجزاء، يعني لازم ربي يدير لنا كلش مليح. هنا غير تضرب في الشوكة شوية تبدا تقول مانيش مليح، انا تغلقت عليا البيبان وهاو صرالي وهاو صرالي، ايا ما لا حكم الطريق المعوجه. هذه اللي ماشي مليحة فينا احنا، اننا تخيلنا بان ربي سبحانه وتعالى رايح يدير لنا الدنيا لازم كامل مسقمه من كل جهة. وانا نقول لك حاجة، جزما جزما جزما، هذه الحياة دار ابتلاء، لازم تتقبلها. دير بالك باللي الدار دار ابتلاء، ماشي دار نعيم وجزاء. دار النعيم والجزاء فوق عند مولانا، ان شاء الله نتلاقوا في الفردوس الاعلى. يقولنا ربي كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخالية. يقول لك كول اشرب واش تمنيت تدي واش حبيت، ما يحاسبك. شوف مقوت لي هي دار جزاء، مقوت لي تسمى غير تدي غير تخلص برك، وتخلص غير في المليحه. ما نرقدوش من الفرحة، قال ان اهل الجنة لا ينامون مما يجدون من الفرح. شغل من الفرحة طير علينا النعاس، ما نزيدوش نرقدوا حياتنا كاع، شغل ناكلوا ونشربوا نتمتعوا برك. هذا ما كان ماشي نهار ماشي زوج، ما شوف ابد الابدين ما لا نهاية. سما هذيك هي الدار على الحق. سما هذيك هي الدار، دار الجزاء. اقسم بالله انا شفت واش ما شفتوش، وعلى بالي واش غادي نتكلم. انا حكيت مع الناس بزاف، حكيت من اعلى مستويات البشر، يعني من حيث الطبقية، والا الترتيب عند ربي ما على باليش كيفاش داير، ما على بالناش شكون هو رافع ربي شكون هو حاطه. نحكوا احنا البشر على حسب المستويات تاع الدنيا. في الدنيا من اعلى مستويات البشر اللي راك تشوف فيهم نتايا مديسينيا من كل جهة، مسقمه من كل جهة، حتى لهذوك الناس اللي راهم تحت. اقسم بالله ما كاين واحد كاملت له، ما كانش واحد كاملت له. تلاقيت مع انسان غير كيما في الحج، شوف عطاه الله مئات الملايير، ماشي مليار ماشي زوج، مئات سيميات نتاع الملايير. شوف واش الناس كلها يضربوا به المثل، يقول لك علاش انا عبالك عندي كيما فلان، وعلاش انا عبالك مسقمت لي كيما فلان. شوف لقيت الانسان هذا نقصر معاه، عطاني المشاكل اللي عايش فيها، قال لي ما قدرتش نضحك، ما نضحكش عباك. شوف وليت نقول يا ربي لا تعطيني واش عطيته والله. وتشوف الناس وش انا عرفت بلي الدنيا هذه ما كاش واحد ربي يكملها له. وعلاه؟ إنا كنا مبتلين، خلق الموت والحياة ليبلوكم، ماشي باش يمتعكم. امتحانات في الدنيا، يبتليك في الصحة، يبتليك في إنسان قريب يديهولك الله عز وجل، يمتحنك الله في المال، يفقرك شوية، شوية ديون، شوية كذا، شوية بطالة، شوية ما عندكش خدمة، أحيانا مشاكل في الدار، أحيانا مشاكل مع زوجتك، أحيانا كل خطرة كيفاه. يبتليك ربي بولد بالك ربما يطايش يهبلك شوية، كل خطره كيفاه. احيانا يبتليك الله عز وجل باك عام ولا انت تجري طوموبيل en panne مازال ما عرفتلهاش واش بها، ابتلاء من الله. علاه؟ يوسخها لك شوية هذيك، يكدرها لك هذيك الدنيا هذيك، يخسر لك شوية القسطو كيما نقولوا حنا، باش القلب يبقى متعلق بالاخرة. يا وشوفوا مليح، حنا ربي راه مخسرنا الدنيا، ما خلاهاش مسقمه، كل واحد فينا وعوجها له شوية، ورانا شادين فيها ب10 صباعتين هاك حاكمين فيها. لو كان تخيلوا كان سقمها لنا، وكان سقمها لنا كلش مليح، والله ما نذكروه ننساوه، لان ربي قال ان الانسان لا يطغى ان رآه استغنى. غير تشوف روحك كملت لك صحة لاباس، دراهم كاين، الجيب معمر، كلش مسقم، الدنيا حاكمه، الدنيا قاعد تضحك لي لاباس، والله غير تنسى ربي. علاش تولي ما تحتاجوش؟ علاش تقول يا رب؟ الصحة كاينه والخير كاين وكل شيء مسقم، وين تضرب تفتح الباب. علاش تقول يا ربي؟ تولي تشعر انك انت لا تحتاج الى الله، تولي تحس روحك استغنيت عن الله. على ذيك ربي قال لك ان الانسان لا يطغى ان رآه استغنى. كي يشوف روحه استغنى عن ربي ما يسحقوش، يولي شوف السبيطارات، مشينا للسبيطارات، الناس في الانعاش كي تقول يقول لك يا شيخ الصلاتي والتوبة ومنا وخلاص وما نزيدش، وكان عندي الوالدة كنت مخاسر معاها دوك نسقمها مع الوالدة، وكان عندي الجار والحمد لله تسامحنا كذا والحمد لله. يخرج سمانه زوج كذا منا، يلبس training، يخرج الزنقة، يعاود يولي الشر من اللي كان، الشر من اللي كان. علاه؟ نسى، راح نسى الخير، نسى الخير ونسى باللي كان طايح في الفراش، يولي يعاود غير يعطيه ربي يعاود يتبدل. اشحال من الانسان كان يسجد في المسجد وجابوا الابتلاء للمسجد، وجل الناس اللي راك تشوف فيهم متدينين دركا ربي جابهم بالابتلاءات. وشكون يدخلك الجامع؟ الابتلاء هو يدخلك الجامع. تلقاك جاي المسجد ضاربت مع المراة، نجي المسجد ما نسمع درس نستغفر نقعد في الجامع، تحكم فيه الصلاة يريح. تلقى الانسان حوزة دارهم يجي الجامع يصلي، تلقى انسان تشومر يجي الجامع يصلي. فكل واحد يغلق عليك باش يجيبك عنده، يغلق عليك، لانه ما كاش واحد يدير لك حاجة يخوفك. الا وتهرب منه، الا ربي غير يخوفك تعاود تجي عنده، غير هو برك كي نخافوه نروحوا عنده. ففروا الى الله. ولهذا الان حنايا كم من انسان تنغلق عليه يجي يركع رب العالمين، مور الباك يروح، مور الباك ما كاشو، قبل الباك يا ربي نجيبو 18، ومن بعد كي يجيبو كي يدير يطرطق في ميجان راح ربي، راحت صلاة. هكذا كاع الناس هكذا، يجي 5 ايام 6 ايام، عندي المراة يدير عمليه، عندي طفله في العمليه، عندي كذا، يصلي في المسجد، يتصدق كذا، ما شاء الله ما شاء الله، سلكة العمليه، برا المريض، ما شاء الله. وراك ما كاشو، عندي والله شهرين ما صليت. علاه احنا هكذا دايرين؟ اذا على هذه ربي عز وجل واش يدير لنا؟ ينقص لك شوية من ذاك التمرض، من ذاك شوية فقر، شوية كذا شوية كذا، باش انت تعاود تولي ليه. والله العظيم غير الابتلاءات غير من اعظم رحمه الله. على بالي توجع توجع، بصح والله غدير في بالك باللي رحمه من الله.